سي محمد، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي داير عليك؟ خويا محمد. وين رانا معنا؟ رانا في حي الجامعة. كي داير الامور؟ شوية راهي بادية timidement، راهي دعوة شوية ثقيلة. ما شنو نقول لكم، essayez maximum خسروا غير ساعة زوج من وقتكم، نقوا جهتكم. كل واحد ينقي غير 2 mètres carrés، 3 mètres carrés قدام داره هي يفرق. من مليحة. لا c'est normal، راجع لينا حنايا. دوك انا ما نقراش، واحد اخر جاي من بلاصة اخرى يجي ينقي عليا. la logique دايرة كيما هكا، ولا راني غلط معاك خويا؟ هذه كيما قال لك، ولادنا راهم يلعبوا في وسط الشوك، راهم يلعبوا في وسط كلشي كاع. الثقة ما تطيقش تحلها حشيه، ناموس، الحيات وكاع. تلقاو ال village تروح. c'est normal، تبدل كاع الحية l'envie. صباح لك تحل الثقة، ماشي تشوف شوك، تشوف حاجة نقية، تبدل عليك بزاف صوالح. ان شاء الله. إيه، شنو نقول لكم، كما قال لك تا محمد بارك الله فيك، الشجرة اللي يعاونوا فينا فاني بارك الله فيهم، الله يعطيهم صحيهم. وكما قال لك زيدوا زيدوا maximum كاع، كامل الاحياء ان شاء الله بربي، كاع تيارت، كاع تيارت تولي نقية. تيارت حنا نقوها، حنا نرفدوها، ما نقارعوش. ما تقول لي لا دولة لا الشعب، لا الشعب هو اللي يرفد بلاده. زين بلاد من زين مالها، هي direct. لليوم الثاني مبادرة عن النظافة في حي الجامعة، كما راكم تشوفوا راهم شبيبنا قايمين بها الله يبارك. بصح للاسف راه كيما نقولوا حضور محتشم، حضور محتشم للاسف. هي الحقيقة راهم بداو هما اصحاب ال bloc هذا راهم بداو، بصح les blocs الاخرين ما كاينش اللي يتحرك، à part كاين واحد شيباني مسكين راه وحده غادي كاينه. وسمحوا لي هذه الكلمة، السطاد تحت راه معمر. بغيت نقول واحد الكلمة، على بالي بلي تزعفكم وما تعجبكمش. نهار اللي قلتوا يبلعوا الطريق، 70,000 واحد واقف في ال rond-point، معناتها هذوك يبغوا البلاد، راك فاهم، يبغوا النقا، كيحرقوا البنوات جاتهم سهلة. بصح نهار اللي روح نقوا سبعة من الناس فيهم زوج دراري عمونا، زوج شاشره وزوج شيرات وثلاثة كبار. هذا هو اللي يبغي البلاد خويا، هذا اللي يبغي النظافة خويا. كلمة ما على باليش. السلام عليكم، كي داير اخاوتي؟ لاباس؟ مريقلة. هذا بينا كنتو تعاونونا، ديروا كود مشابه ونتعاونوا نقوا على quartier الحي تاعنا. ولادنا راهم هنا قاعدين يلعبوا، راك فاهم، وحاجه زينة اللي نديروا فيها من غير وما عاونونا هنا شوية، ضربوا معنا coup. والسلام عليكم. عاونوا باللي تقدروا عليه يا خاوتي. لا يغير الله بقوم حتى يغير ما بانفسهم. باش نتغيروا كاع، كل واحد يغير في نفسه ويجي. انا ما نسكنش انا خاوتي، راني نشوف التعليقات سلبية et cetera منها، بصح خويا انا راني هنا حاضر، كما قال لك حاضر في كل وقت في كل مكان، وما عنديش مكان على مكان. انا ما عندي خويا هنا، ما عندي famille، ما عندي حتى واحد. راني في حي الجامعة، البارح كنا في حي l'avenir، ساكن في حي l'avenir جاو زوج وما طاقوش، فركتوا خلاص. هنا المهم حي الجامعة راهم هنا واقفين عليها كما نقولوا قدم عن ساق.